حتى عمي حتى فلوس ما نريد، رحمة الوالد. والله فلوس جوا حاطط، ما طلعت اياها. ما نريد عمي، ما نريد، نروح. علي هالقد ما يرضيك اياها. عمي ولا نسجل علي. عافية. شلون؟ تتغدى براحة. والله ليت تتغدى، انا ذابحني الجوع، بس طلعت حاطني لقمة ترتاح. قالوا ردد هجومك، روح رد. اصلا ذابحني العطش، انا اشرب مية. واكلوا والله. يعني هذا البيكارونه 100%؟ لا.